يعني بذاك هذا مال مواقف غلط جينا بهذا شباب امشوا عليكم زينب، خلي المجال بينك وبين صاحبك، ليش هيك العجل؟ خوي بينك وبين صاحبك ايدك. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك، بينك وبين صاحبك ايدك. يا خويا هيدك حبيبي حبيبتك هاي المسيح، هيدك حبيبي حبيبتك هاي المسيح، حركة زاير حركة زاير
Come on.